internet. Hi. I'm so excited for this video. Allez, filmer? Oui, allez, film. Alors, اليوم on est le 31/12/2019. Il est 16h. C'est que... Oh, 17h. Il est 17h. Voilà. J'ai publié la vidéo قبل العام الجاي. Oui, je sais, c'est une blague pourrie, mais je pouvais pas m'empêcher, معليش. قبل ما نبداو قولوا لي كاين دو زيكيب راهم دوكا في اخر العام. كاين هذوك اللي يقولوا لك سي جوست ان شيفر كي غليس rien ne va changer لا تولولو ils s'en foutent carrément. والناس الاخرين اللي ديجا شراو هكذا دي كارني شابين وبداو يكتبوا ريزوليوشن 2020 و ميم لي ريزوليوشن 2020 فيهم شويه تاع 2015 2016. قولوا لي شكون نتوما فيهم كتبوها لي في كومونتير اي ديروا بوز وقولوا لي تقدروا تكونوا ماشي في ليكيب الاولى ماشي في ليكيب دوزيام. بي كرياتيف. Alors, passons à notre sujet. اليوم احنا نهضروا على كتاب كيف تكسب الأصدقاء وتؤثر في الناس. ما ديروش بزاف على لو تيتر. مام انا لا بروميير فوا كي شفت هذا لو ليفر جو مي سوي دي من جماعه كيف تصبح مليونير في شهر ولا كيف تحقق احلامك في 15 يوم ستاف لايك ذات يو نو. بون اونتر بارونتيز ما كاين حتى كتاب ماشي مفيد بصح شنو هذوك الكتابات ما يستاهلوش كامل الوقت اللي نبدو لهم فيه باش نقراوهم. en vrai هذا الكتاب يتكلم على communication skills leadership كيفاش يسهل لك يعني tips كيفاش يسهلوا لك حياتك اليوميه وخاصه العمليه your career اذا عندك business ولا تتعامل بزاف مع الناس مجموعات ولا عندك مشاريع ولا اذا انت انسان ما تقبلش soft تكون leader. دونك لازم تقرا هذا الكتاب ولا اي اب ولا معلم اي واحد يتعامل مثلا مع طفل. في هذا الكتاب فيه مجموعه من الافكار اللي يخليوه يعلموا اطفال صغير شنو هي الحاجه مليحه وشنو هي الحاجه ماشي مليحه بلا ما يقول له ما ديرش هذه ولا ما ديرش هذه ديريكتومون. يعني يعطي له اوامر بلا ما يعطي له اوامر يخلي هذاك الطفل يستنتج وحده شنو هي الحاجه المليحه وشنو هي الحاجه اللي ماشي مليحه. المهم نلخصوا هذا الكتاب فيه مجموعه من النقاط اللي يخليوك تطور من يور ايموشنال انتليجنس ولا تفهم سيكولوجيه تاع الناس ببساطه. اللي كي تفهم سيكولوجيه تاع الناس راح تتعامل معهم بسهوله وثاني راح تربح بزاف الوقت. هذا الكتاب فيه مجموعه كبيره من الافكار بصح انا خيرت 5 نقاط انه هذا الفيديو ماهيش هتخلص وثاني 5 نقاط اللي حابه نبارطاجيهم معاكم. دونك ليتس جو. الوغ النقطه رقم 1 هي عيط لهم باسمهم. كامل الناس في هذا الموند يحبوا يسمعوا اسمهم. دونك اولو تقول له يا خو ختيتو ما سور ما شيري ما بوس هاد المفردات عيط لهم باسمهم تو سامبلومون. واحد كي يسمع اسمه راح يحس اكثر بالثقه نحو هذاك الشخص الاخر راح يسقم روحه وراح يسمع خير وراح يعطيك اهتمام. الوغ نعطيو مثال نقولوا مثلا كاين استاذه في مدرسه وكاين طفله مشاغبه تقعد في الصف الاخر كامل وتهدر بزاف واسمها الجوهر. اوكي ومن هذيك المعلمه تقول لها اللي قاعده في الاخر تسكت. هذيك الجوهر كفا تسكت كفا ما تسكتش. مي وشنو اللي كان تقولها الجوهر راني نسمع فيك جو تزيد احتماليه ان الجوهر تسكت فوالا لانها سمعت اسمها. الاسم ياثر يعني كي تعيطوا الانسان باسمه راح يزيد الاهتمام ديالو بكم وراح يزيد يهتم اكثر ويسمع لكم خير واش راكم تقولوا. مي وشنو ما زيدوش عليها لايك نقولوا دون بي فيك باغ اكزومبل نقولوا الجوهر كبيره زعما تلاقات بصاحبتها تقولها بونجور جوهر واش راكي جوهر تا مامون فا بيان الجوهر ايماجيني جوغ ات بيكامز كريبي. دونك ما ديروهاش كوم اون تاكتيك في راسكم ولا هكذا اون روسيت ابليكي. نو خلوها برك في راسكم وخلوها تخرج عفويه. النقطة الثانية في كتاب How to Influence and Influence People هي أنه كيفاش توري الناس بلي راهم غالطين بلا ما تعطيهم هذه الكلمة تاع راك غلط. لأنه الإنسان كي يسمع كلمة غلط راح يتشبت بالفكرة تاعو. دونك كاين طرق أنه توري له بلي الفكرة تاعو خاطئة ولا لازم يغيرها موديفي بلا ما تحطه في مواقف حرجة. والإنسان أول حاجة لازم توجور تخلي له space to save his face وما تعطيلوش لا رومارك قدام الناس. باختصار لازم ما تهاجمش الناس وتعطيهم هكذا لي ديفو تاعهم ديريكتومون باسكو ما راك حتستفاد والو. لازم تكون دبلوماسي. نعطيو مثال من الكتاب. نقولوا واحد المراه شرات ريدوات اوكي ومن بعد كي يلحقوها للدار شافت لو بري شافت لا كاليتي لقات بلي فريمون غالي وكلخولها وندمت. ابخي فوا جاتها صاحبتها للدار ومن بعد شافت في الريدوات هذوك ريدوات سي ساتائر اوكي قالت لها او سي بو راني حابه تاني نشري ريدوات. قالت لها بشحال شريتيه وبعد قالت لها لو بري الاخرى قالت لها سي شاغ وكلخولك تا لا تولولو
ابخي لي شرات هذوك لي دوات تقول لها نو رابور كاليتي مع هذا لو بري سي بيان، وما تلقايش حاجه واحده اخرى باسكو هذه شابه ما كاش بزاف قنعتها راح تشرات لي دوات. اوكي، ومن بعد مره واحده اخرى جاتها صاحبتها واحده اخرى شافت لي دوات عجبوها تانيت، وقالت لها جو سوي انتريسي باش نشري لي دوات. بون سيتي لا سيزون تاع العيد جو بونس، وكامل كانوا يشريو في لي دوات. قالت لها عطيني نصيحه اذا نشري هاد لي دوات. الاخرى قالت لها باللي كاليتي بري غالي وانا حسيت باللي كنخولي تلقاي خير. دونك واش نستفادوا من هذه القصه؟ انه الاولى هجمتها عليها ديريكتومون، قالت لها باللي واش درتي غلط، قالت لها باللي كنخولك، دونك هذيك تشبتت بالراي تاعها ودافعت عليه حتى ربحت. ولكن الثانيه كان عندها هدف انها تدي نصيحه مع صاحبتها دبلوماسيه، قالت لها اعطيني نصيحه، والاخرى ما كذبتش عليها وعطات لها الحقيقه، وهكذا ما خسرت والو. نعطيو مثال واحد اخر نقولوا بون هاد النقطه الثانيه انه ما تقولش للناس باللي راك غلط ديريكتومون. النقطة الثانية نقولوا بلي كانوا عمال في مصنع ما وكانوا يتكيفوا في اون زون مكتوب فيها ممنوع التدخين، ومن بعد جاز عليهم هذاك لو شيف تاعهم وشافهم بلي راهم يتكيفوا وقادر يحاوزهم ويقدر يدير لهم لا غومارك. لي هذاك لو شيف تاعهم واش دار؟ راح لعندهم وجبد ثاني سيجارات من الجيب ديالو وقال لهم انني رايح نتكيف في هذيك لا زون تاع اللي يتكيفوا فيها، اذا تجيو معايا ونهضروا في الطريق على الخدمه. شغل انديريكتومون فهموا باللي وانا راهم يتكيفوا سي انتردي. هذاك لو شيف تاعهم ما يعطيهم لا غومارك ديريكتومون وين يولوا يكرهوه ولا ما يحبوش ولا ينقصوا من الخدمه ولا اي حتى حاجه دبلوماسيا داهم معاه لهذيك لا زون. النقطة الثانية هي كيفاش تخلي الناس يقولوا لك وي يس. دونك الاشخاص اللي تقدر تبوسيهم انهم يقولوا لك وي على طلب صغير يكون عندك لا شانس انهم يقولوا لك وي على طلب اكبر. نعطيكم اكزامبل، باغ اكزومبل هذوك لي سيمينار سبيكرز هذوك اللي يعطوهم دي كيستيون في الديبي يقولوا لهم شكون اللي داكور يرفع يدو، هذوك راهم يوجدوا فيهم نفسيا لي افكار اللي باش يقنعوهم بافكار اكبر من هذيك الفكره تاع السؤال الاول. باغ اكزومبل مع الاول يقول لهم شكون اللي مهتم انه يزيد الاموال تاعو هذا العام، جو كامل يرفعوا يدهم باسكو كامل جاوا على هذا لو سوجي. مي وشنو من بعد راه يوجد فيهم لي اسئله اللي يقدروا يكونوا هما ماشي متفقين معها، ولكن يكون عنده اون شانس اكبر انهم قالوا وي في الديبي على انهم يقولوا وي ابري. ولا يقول لهم خيروا بين يس اور يس ترو اور ترو بالقصه. مي شنو هو راه يوجد فيهم لي اسئله اخرى باش يكون عنده لا شانس اكثر باش يقول لهم يس. النقطة رقم 3 هو انك تخلي الناس اللي يخدموا معاك يحسوا بالافكار اللي راهي تخرج من هذيك المجموعة انها افكار تاعها، يحسوا بلونور. كي تكون في دور القائد سطروا عليها، كي تكون في دور القائد ما يهمكش شكون اللي يلقى الفكرة اكثر من اللي يهمك الانتاج والمردودية. والناس كي تحس بهذاك لونور تحس باللي راهي مفيدة راح تخدم اكثر وراح لا بروشين فوا راح تخمم بطريقه كرياتيف، تقول باللي لقيت حاجه نقدر نلقى حاجه واحده اخرى، يعني راح يبذلوا جهد اكبر ويخرجوا بافكار جديده. او ميم طون تقدر تقول لهم باللي راك فرحان كي راك تخدم معاهم، كي راك في ليكيب ديالهم، باسكو هما ناس يحترموا الوقت، سي دي بيرسون بونكتويل باغ اكزومبل. حتى لو كان ماشي بونكتويل لا بروشين فوا يقولوا il pense باللي جو بونكتويل لازم نروح في الوقت. ولا يقول لهم باللي هاد الناس تحترموا اراء مختلفه وتسمعوا فريمون، حتى لو كان ما يسمعش فريمون، حتى لو كان ما يحترمش اراء مختلفه يولي يحترم هذاك الراي الاخر. كيما طفل صغير باغ اكزومبل في ليكول كيما يقولوا له البروف تاعو يقول له باللي نتايا ذكي ونتا تقدر دير حوايج بزاف ويكون عندك اون بوزيسيون في المستقبل، هذاك الطفل الصغير حيعطوا له هذاك راح يبوسي هذاك البروف باش يخدم اكثر وباش يقرا اشاك فوا يخمم واش هذاك البروف il pense de lui. رقم 5 انك تكون مستمع جيد وتخلي الناس تهدر على نفسها. كامل الناس في الموند كامل يحبوا يهدروا على نفسهم ويحبوا يكون هناك شخص اللي يسمع لهم باهتمام، يعني اهتمام حقيقي، ماشي هو يهدر واحد يلعب في التليفون. لا، هذه النقطة هدرت فيها بشكل مفصل في الفيديو رقم 1 تاع النزاعة الفكرية، وروحوا شوفوها. وهذا الكتاب فيه مجموعة كبيرة من الافكار وكتاب بزاف مهم، لازم كامل تقراوه وتفهموه وما راكمش حتندموا باسكو تقراوه. وفي الاخير لازم تفكروا باللي حنايا بشر
ماشي روبوات. ما بروني با هاد لي نوت هكذا على لتر وطبقوهم وحده بوحده. دونك دون بي فيك، اوكي. خليوها افكار في راسكم ويخرجوا فيكم، يخرجوا منكم بطريقه عفويه. وفي الاخير كل واحد يخلي لي شنو هي الفكره اللي عجبته ولا شنو هي الفكره اللي يقدر هو يضيفها. how to influence and influence people. يعني كيما انايا جو بارطاج افيك فو هاد لي زانفورماسيون، هاد لي زيدي، بارطاجي افيك موا كاش انفورماسيون هكذا نقراها ونستفاد منها. اي thank you so much for watching. happy new decade and see you next time ان شاء الله. باي باي.